سمعت صوتا هاتفا في الصخر، نادى من الغيب رفاة البشر: هب املأوا كأس المنى قبل أن تملأ كأس العمر كف القدر. لا تشغل البال بماضي الزمان ولا بآت العيش قبل الأوان، واغنم من الحاضر لذاته، فليس في طبع الليالي الأمان. غاذ بظهر الغيب واليوم لي، وكم يخيب الظن في المقبل، ولست بالغافل حتى أرى جمال دنياي ولا أجتري. القلب قد أضناه عشق الجمال، والصدر قد ضاق بما لا يقال. يا رب هل يرضيك هذا الظمأ والماء ينساب أمامي زلال؟ أولى بهذا القلب أن يخفق، وفي ضرام الحب أن يحرق. ما ضيع اليوم الذي مر بي من غير أن أهوى وأن أعشق. أفق خفيف الظل هذا السحر، نادى دع النوم وناغ الوتر. فما طال النوم عمرا ولا قصر في الأعمار طول السهر. فكم توالى الليل بعد النهار، وطال بالأنجم هذا المدار. فامشي الهوينا، إن هذا الثرى من أعين ساحرات الإحورار.